الكلنا سمعنا شنو صار في ليبيا، الاغتيال اللي ما عندوش نهارين، وكي صارت تفكرت اللي قبل بشهر فما شكون زاد طايحوا به الطيارة في تركيا ولا حاسب. انا الشعب الليبي كتونسي انا نحب الشعب الليبي، نحبهم برشا، ويظهروا لي شعب محافظ، رغم اللي صادراتهم لينا الرجال اللي يبعثونا فيهم تونس ما همش احسن ما عندهم، mais من ارقى الناس اللي عرفتها في حياتي هي ليبيا. شعب محافظ نحبه برشا. رسالتي للشعب الليبي: حكمت فيكم عائلة قذافي، اللي عملوا القذافي للشعب الليبي ما عملوا حتى حاكم لشعبه في العصر الحديث هذا الكل. اللي عملوا القذافي لليبيا وللشعب الليبي العالم الكل يشهد به. انا ما نقولش اللي العائلة هذه ملائكيه وهي احسن ما عندها ليبيا، كان عندها احسن منهم، اما اللي عملوه اغتيال اللي صار والاغتيالات اللي صارت اليوم راهو في ليبيا ما عادش نحكيو على فوضى، اليوم نحكيو على رسائل واضحة ماهيش مشفره، اللي بعثها كان واضح. ليبيا ما عادش نحكيو على دولة فاشلة، ولينا نحكيو على ارض قتال. ليبيا ما عادش دولة فاشلة، ليبيا ولات أرض قتال. يا ليبيين، يا ليبيا، راهو زعزعة استقراركم ما كان الصدفة، زعزعة استقراركم تمت هندسته، مشروع. العالم الكل يعرف شكون يحب ليبيا ما تستقرش، العالم الكل. كان انتوما ظاهر لي. الشعب الليبي عبارة شعب محطوطة في رقبته سكينة وهو بيقي يلوج تركيا، الإمارات. اتحدوا الآن قبل الدفينة الجاية، على خاطر الدفينة الجاية باش تهز الناس الكل. رسالتي توا لتونس والدبلوماسية التونسية والخارجية، راهي ليبيا ماهيش شؤون خارجية، ليبيا عرق من عروق تونس. التاريخ شنو ورانا؟ التاريخ ورا اللي كي تتنفس ليبيا تتنفس تونس، كي تغرق ليبيا تغرق تونس. العالم الكل قاعد يتدخل في الشؤون الداخلية متاع ليبيا إلا تونس، وقت اللي تونس هي أكثر بلاد يهمها اللي صاير في ليبيا. شوف، ما تنجمش تكون محايد وقت اللي تبدأ تسمع في صوت الكرتوش في دار خوك اللي باني بجنبك. ما عملنا zoom in، عمل لي zoom out، امشي للجهة الأخرى شنو تلقى؟ تلقى المغاربة والجزيرية يتعاركوا على ماتش كرة، قريب باش تقوم بيناتهم حرب على ماتش كرة. شوف، المغرب العربي هذا إذا باش يتم تفكيكه المرة هذه مش بالاحتلال، باش يتم تفكيكه بالغباء المغاربي الأصيل، البهامة متاعنا.